السلام عليكم. بزاف تاع الاخوان كيسولوا واحد السؤال، ولكن صراحه هو مهم بزاف. يعني كاين بزاف ديال الاخوان دابا كيخدموا دي فريلانس، يعني كيخدموا على برا، ياك كيكونوا كيصدروا الخدمات على برا، يعني فريلانس، ولكن الخدمه ديالي كامله فريلانس على برا. يعني الناس اللي تيكونوا كيتعاملوا مع مجموعه ديال لي بلاتفورم، مع مجموعه ديال لي منصات بحال شكل ديال فريلانس بوان كوم او لا فايفار او لا خمسات ولا مجموعه ديال لي بلاتفورم. تيكونوا كنخدموا معاهم سواء الماركتينغ ديجيتال، سواء الكرياسيون ديال الكونتوني، سواء الكرياسيون ديال لي سيت ويب، لي زابليكاسيون. المهم تيكونوا كيديروا مجموعه ديال الخدمات، ولكن كيف ما قلنا في هاد المنصات هادو كلشي على برا. مزيان. ودابا كيسولوا يعني باش الفلوس ديالهم يدخلوا للمغرب ويدخلوا بطريقه قانونيه والامور تكون عندهم زعما مقاده. وتيسولوا واش ندير مقاول ذاتي ولا ندير شركه، يعني شكون هما احسن، واش ندير مقاول ذاتي ولا ندير شركه. هانتوما الاخوان، بالنسبه للجواب غادي يكون عندكم نتوما، انا نشرح لكم وانتوما اللي غادي تحددوا، كل واحد فيكم غادي يحدد واش مقاول ذاتي هي اللي مزيانه ليه ولا شركه هي اللي مزيانه ليه. الا جينا مثلا، الا كنا كنخدموا مثلا مع واحد المنصه معينه والفلوس كاملين كيدوزوا عن طريق المنصه، من المنصه الكونت ديالي، فهاد الحاله هادي خاصني ندير شركه. علاش شركه؟ لحقاش المنصه الا كنت انايا المنصه كتصيفط ليا كثر، يعني كديباسي 8 المليون ديال السنتيم. يعني هاد المنصه مثلا نقولوا فايفر على سبيل المثال، الا كانت هاد الشركه ديال فايفر يعني كيدوز ليا الفيرمون، يعني مسميه ديال فايفر، يعني شركه ديال فايفر كديباسي هذيك 8 المليون، فهمتيني؟ يعني ما يمكنليش المقاول الذاتي. علاش؟ لان المقاول الذاتي حدو 8 المليون مع شاك كليون. يعني فايفر كتعتبر بحال كليان، يعني ما يمكنش ديباسي ديباسا 8 المليون دوزي عندي من فايفر. الا ديباسات فهمتيني غادي نولي نخلص 37%، يعني ما كتبقاش ديك 2% بالنسبه للخدمات و1% بالنسبه للصناعه والتجاره. هذا يعني كيولي ليا مونطو كبير، يعني بالتالي كنولي خدام بطريقه غير قانونيه. واخا داير المقاول الذاتي كنولي خدام بطريقه غير قانونيه. هذاك الشيء علاش؟ يعني المقاول الذاتي ما غاديش تصلح ليا لهذه الخدمه. المقاول الذاتي غادي يصلح ليا الا كان مثلا غادي نخدم مع الناس مفرقين، يعني خدام خدمات مثلا على برا، كنصدر خدمات على برا ولكن مع ناس وشركات مختلفين. والشركات والناس يعني تيكونوا لي مونطو في العام كامل قل من 8 المليون. وهذا وعاوتاني والفلوس كاملين اللي غادي ندخل في العام كامل ما كتفوتش 20 مليون في شيفر دافير كامل. غادي نقول لك سير اخويا دير مقاول ذاتي احسن. علاش؟ لان المقاول الذاتي غنخلص غير 2%، يعني قليله بزاف بالمقارنه مع ندير شركه. مزيان. ولكن الا كنت مثلا انايا فايفر كتدخل ليا مثلا 10 مليون 20 مليون 14، شركه اخرى كتدخل ليا مثلا واحد الربعه خمسه سبعه، يعني انا اصلا شوف دافير كيديباس هذيك ال 20 مليون اللي قلنا، عاد باش عاوتاني ممكن شركه نفوت معاها 8 مليون، فهمتيني؟ يعني بالتالي خاصني ندير شركه كتكون احسن. بالنسبه للاخوان هادشي اللي كاين في هذه الحلقه هاديه. واي واحد عنده استشاره راه كيخلص الاستشاره ديالو كيصيفط لي روسي في واتساب وكنحدد معاه شي وقت، فهمتي، على حساب الاستشاره ديالو. شي واحد ما بغاش يخلص استشاره راه كيوضع لي السؤال ديالو غير في التعليقات، وانا كناخذ التعليقات بمحمل الجد، يعني فعلا كنحملهم كناخذ بمحمل الجد. وكنشوف الا التعليقات بقاو كيترددوا نفس السؤال كيتردد راه كناخذو وكندير ليه فيديو. الا كان شي سؤال بالزربه راه كنجاوب في التعليقات. الا كان شي سؤال هكا وكان الجواب ديالو غادي يشد ديال الوقت راه كندير له فيديو وكنشرحه باش يستافد الجميع. ونتمنى تكون استفدتوا من الحلقه ديالها، والسلام عليكم. السلام عليكم. بزاف تاع الاخوان كيسولوا واحد السؤال، ولكن صراحه هو مهم بزاف. يعني كاين بزاف ديال الاخوان دابا كيخدموا دي فريلانس، يعني كيخدموا على برا، ياك كيكونوا كيصدروا الخدمات على برا، يعني فريلانس، ولكن الخدمه ديالي كامله فريلانس على برا. يعني الناس اللي تيكونوا كيتعاملوا مع مجموعه ديال لي بلاتفورم، مع مجموعه ديال لي منصات بحال شكل ديال فريلانس بوان كوم او لا فايفار او لا خمسات ولا مجموعه ديال لي بلاتفورم. تيكونوا كنخدموا معاهم سواء الماركتينغ ديجيتال، سواء الكرياسيون ديال الكونتوني، سواء الكرياسيون ديال لي سيت ويب، لي زابليكاسيون. المهم تيكونوا كيديروا مجموعه ديال الخدمات، ولكن كيف ما قلنا في هاد المنصات هادو كلشي على برا. مزيان. ودابا كيسولوا يعني باش الفلوس ديالهم يدخلوا للمغرب ويدخلوا بطريقه قانونيه والامور تكون عندهم زعما مقاده. وتيسولوا واش ندير مقاول ذاتي ولا ندير شركه، يعني شكون هما احسن، واش ندير مقاول ذاتي ولا ندير شركه. هانتوما الاخوان، بالنسبه للجواب غادي يكون عندكم نتوما، انا نشرح لكم وانتوما اللي غادي تحددوا، كل واحد فيكم غادي يحدد واش مقاول ذاتي هي اللي مزيانه ليه ولا شركه هي اللي مزيانه ليه. الا جينا مثلا، الا كنا كنخدموا مثلا مع واحد المنصه معينه والفلوس كاملين
كيدوزوا عن طريق المنصه، من المنصه الكونت ديالي. في هذه الحاله هذه خاصني ندير شركه. علاش شركه؟ لحقاش المنصه الا كنت انايا المنصه كتصيفط ليا اكثر، يعني كديباسي 8 المليون ديال السنتيم. يعني هاد المنصه مثلا نقولوا فايفر على سبيل المثال، الا كانت هاد الشركه ديال فايفر يعني كيدوز ليا الفيرمون يعني من السميه ديال فايفر، يعني شركه ديال فايفر كديباسي هذيك 8 المليون، فهمتيني؟ يعني ما يمكنليش المقاول الذاتي. علاش؟ لان المقاول الذاتي حدو 8 المليون مع شاك كليون. يعني فايفر كتعتبر بحال كليان، يعني ما يمكنش ديباسي ديباسا 8 المليون دوزي عندي من فايفر. الا ديباسات فهمتيني غادي نولي نخلص 37%، يعني ما كتبقاش ديك 2% بالنسبه للخدمات و1% بالنسبه للصناعه والتجاره. وهذا يعني كيولي ليا مونطو كبير، يعني بالتالي كنولي خدام بطريقه غير قانونيه. واخا داير المقاول الذاتي كنولي خدام بطريقه غير قانونيه. هذاك الشيء علاش يعني المقاول الذاتي ما غاديش يصلح ليا لهذه الخدمه. المقاول الذاتي غادي يصلح ليا الا كان مثلا غادي نخدم مع الناس مفرقين، يعني خدام خدمات مثلا على برا، كنصدر خدمات على برا ولكن مع ناس وشركات مختلفين، والشركات والناس يعني تيكونوا لي مونطو في العام كامل قل من 8 المليون. وهذا وعاوتاني والفلوس كاملين اللي غادي ندخل في العام كامل ما كتفوتش 20 مليون في شيفر دافير كامل. غادي نقول لك سير اخويا دير المقاول الذاتي احسن. علاش؟ لان المقاول الذاتي غنخلص غير 2%، يعني قليله بزاف بالمقارنه مع ندير شركه مزيان. ولكن الا كنت مثلا انايا فايفر كتدخل ليا مثلا 10 مليون 20 مليون 14، شركه اخرى كتدخل ليا مثلا واحد الربعه 5 7، يعني انا اصلا شوف دافير كيديباس هذيك ال 20 مليون اللي قلنا، عاد باش عاوتاني ممكن شركه نفوت معاها 8 مليون، فهمتيني؟ يعني بالتالي خاصني ندير شركه كتكون احسن. بالنسبه للاخوان هادشي اللي كاين في هذه الحلقه هذه. واي واحد عنده استشاره راه كيخلص الاستشاره ديالو كيصيفط لي روسي في واتساب وكنحدد معاه شي وقت، فهمتي، على حساب الاستشاره ديالو. شي واحد ما بغاش يخلص استشاره راه كيوضع لي السؤال ديالو غير في التعليقات، وانا كناخذ التعليقات بمحمل الجد، يعني فعلا كنحملهم كناخذ بمحمل الجد، وكنشوف الا التعليقات بقاو كيترددوا نفس السؤال كيتردد راه كناخذو وكندير ليه فيديو. الا كان شي سؤال بزربه راه كنجاوب في التعليقات، الا كان شي سؤال هكا وكان الجواب ديالو غادي يشد ديال الوقت راه كندير له فيديو وكنشرحه باش يستافد الجميع. ونتمنى تكون استفدتوا من الحلقه ديالها. والسلام عليكم. السلام عليكم. بزاف تاع الاخوان كيسولوا واحد السؤال، ولكن صراحه هو مهم بزاف. يعني كاين بزاف ديال الاخوان دابا كيخدموا دي فريلانس، يعني كيخدموا على برا، ياك كيكونوا كيصدروا الخدمات على برا يعني فريلانس، ولكن الخدمه ديالي كامله فريلانس على برا. يعني الناس اللي تيكونوا كيتعاملوا مع مجموعه ديال لي بلاتفورم، مع مجموعه ديال لي منصات بحال شكل ديال فريلانس.com او لا فايفر او لا خمسات ولا مجموعه ديال لي بلاتفورم تيكونوا كنخدموا معاهم سواء الماركتينغ ديجيتال، سواء الكرياسيون ديال الكونتوني، سواء الكرياسيون ديال لي سيت ويب لي زابليكاسيون. المهم تيكونوا كيديروا مجموعه ديال الخدمات، ولكن كيف ما قلنا في هاد المنصات هادو كلشي على برا مزيان. ودابا كيسولوا يعني باش الفلوس ديالهم يدخلوا للمغرب ويدخلوا بطريقه قانونيه والامور تكون عندهم زعما مقاده، وتيسولوا واش ندير مقاول ذاتي ولا ندير شركه. يعني شكون هما احسن، واش ندير مقاول ذاتي ولا ندير شركه؟ هانتوما الاخوان بالنسبه للجواب غادي يكون عندكم نتوما، انا نشرح لكم وانتوما اللي غادي تحددوا، كل واحد فيكم غادي يحدد واش مقاول ذاتي هي اللي مزيانه ليه ولا شركه هي اللي مزيانه ليه. الا جينا مثلا الا كنا كنخدموا مثلا مع واحد المنصه معينه والفلوس كاملين كيدوزوا عن طريق المنصه، من المنصه الكونت ديالي، في هذه الحاله هذه خاصني ندير شركه. علاش شركه؟ لحقاش المنصه الا كنت انايا المنصه كتصيفط ليا اكثر، يعني كديباسي 8 المليون ديال السنتيم. يعني هاد المنصه مثلا نقولوا فايفر على سبيل المثال، الا كانت هاد الشركه ديال فايفر يعني كيدوز ليا الفيرمون يعني من السميه ديال فايفر، يعني شركه ديال فايفر كديباسي هذيك 8 المليون، فهمتيني؟ يعني ما يمكنليش المقاول الذاتي. علاش؟ لان المقاول الذاتي حدو 8 المليون مع شاك كليون، يعني فايفر كتعتبر بحال كليان، يعني ما يمكنش ديباسا 8 المليون دوزي عندي من فايفر. الا ديباسات فهمتيني غادي نولي نخلص 37%، يعني ما كتبقاش ديك 2% بالنسبه للخدمات و1% بالنسبه للصناعه والتجاره. وهذا يعني كيولي ليا مونطو كبير، يعني بالتالي كنولي خدام بطريقه غير قانونيه. واخا داير المقاول الذاتي كنولي خدام بطريقه غير قانونيه. هذاك الشيء علاش يعني المقاول الذاتي ما غاديش يصلح ليا لهذه الخدمه. المقاول الذاتي غادي يصلح ليا الا كان مثلا غادي نخدم مع الناس مفرقين، يعني خدام خدمات مثلا على برا، كنصدر خدمات على برا ولكن مع ناس وشركات مختلفين، والشركات والناس يعني تيكونوا لي مونطو في العام كامل قل من 8 المليون.
وهذا وعاوتاني والفلوس كاملين اللي غادي ندخل في العام كامل ما كتوصل ما كتفوتش 20 مليون في شي ضفير كامل. غادي نقول لك سير اخويا دير مقاول ذاتي احسن. علاش؟ لان مقاول ذاتي غنخلص غير 2%، يعني قليله بزاف بالمقارنه مع ندير شركه مزيان. ولكن الا كنت مثلا انايا فايفر كتدخل ليا مثلا 10 مليون 20 مليون 14، شركه اخرى كتدخل ليا مثلا واحد الربعه 5 7، يعني انا اصلا شي ضفير كيديباس هذيك ال 20 مليون اللي قلنا. عاد باش عاوتاني ممكن شركه نفوت معاها 8 المليون، فهمتيني؟ يعني بالتالي خاصني ندير شركه كتكون احسن. بالنسبه لاخواناتي اللي كاين في هذه الحلقه ديال، واي واحد عنده استشاره راه كيخلص الاستشاره ديالو كيصيفط لي الروسي في واتساب وكنحدد معاه شي وقت، فهمتي، على حساب الاستشاره ديالو. شي واحد ما بغاش يخلص استشاره راه كيوضع لي السؤال ديالو غير في التعليقات، وانايا كناخذ التعليقات بمحمل الجد، يعني فعلا كنحملهم كناخذهم بمحمل الجد، وكنشوف الا التعليقات بقاو كيترددوا نفس السؤال كيتردد راه كناخذو وكندير ليه فيديو. اما كان شي سؤال بزربه راه كنجاوب في التعليقات، الا كان شي سؤال هكا وكان الجواب ديالو غادي يشد ديال الوقت راه كندير له فيديو وكنشرحه باش يستافد الجميع. ونتمنى تكون استفدتوا من الحلقه ديالها، والسلام عليكم. السلام عليكم. بزاف تاع الاخوان كيسولوا واحد السؤال، ولكن الصراحه هو مهم بزاف. يعني كاين بزاف ديال الاخوان دابا كيخدموا دي فريلانس، يعني كيخدموا على برا، ياك كيكونوا كيصدروا الخدمات على برا، يعني فريلانس، ولكن الخدمه ديالي كامله فريلانس على برا.